الفانوية في الليالي. يا مولود يا أو يدور كاع المدود سمح في الدنيا. راهو يهترف بها، يرقد بها، ينوض بها. والله عارف اللي نسمعو يهضر مولود يغني في الغناء تاع المولود، والله غنسيبو راقد يغني. ان شاء الله نربحوا ونفرحوا كاع الجمهور تاع مولوديا. جيت هنا باش نشوف مولوديا وان شاء الله يربحوا. شحال يربحوا؟ 2-0. ملعب الله يبارك، ان شاء الله يبقى هكا ان شاء الله. ان شاء الله ماذا بينا احنا نروحوا فيها بعيد، compétition اللي عندنا بزاف ما لعبناهاش. ان شاء الله ماذا بينا احنا جينا لهنا متفائلين، احنا نمدوا ال plus خدمتنا في tribune، نمدوا ال plus les joueurs وهما عليهم وفي ربي ان شاء الله. لازم استاد يعسني، واللي يعسني واش ندير زعما هكا، يشوفني كيفاني est-ce que نروح ما نروحش كذا يعسني، ومن بعد ما يقول لك لازم نروح. Oui هبلني باش شافني لبست تريكو قال لي نجي معاك مولوديه. Oui سمع نروحو ستاد بابا، نروحو ستاد. اليوم جينا نشوفوا مولودية وإن شاء الله تربح بإذن الله. Bon حنا التنظيم دخلنا منا من جهة les VIP مليحة الحمد لله. ما شاء الله مليحة هي اليوم، déjà الاخر الجمهور جاو بعدد كبير، وان شاء الله كيما نقولوا حنا نماركو لهم البيت الاول، مع غير يبدا الماتش ماركيو الاول باش يتسهل المباراة، وكيما نقولوا نلعبوا باريحية. ودخلنا اليوم ستاد تانيك، دخلنا لا مليحة، دخلنا بدا حلوا الباب على 3، صار ça va الحالة منظمة. Déjà البارح كيباعوا لنا تيكيات انتيك، واليوم تاني كي دخلنا انتيك. تحفة الملعب هذا. Mais الحمد لله ستاد تحفة الله يبارك ما شاء الله، وان شاء الله يكون فيها الخير علينا ونكونوا فيها الخير عليه ان شاء الله. خاطر حنا كاع في الدار مولوديه. ال support هي عميد الاندية مولوديه. 2-0. شوف مولوديه. Vive مولوديه. عجبني ستاد parce que شباب. 3-0 ولا 4. جيت نشوف مباراة المولوديه. Vive مولوديه. اسمي ادم وجيت نتفرج الماتش ونسيبورتي مولودية وان شاء الله تربح 2-0. انا اسمي مصطفى بن زدير، جاي من عين تيموشنت، جيت باش نتفرج المولودية. بسم الله، انا جيت نتفرج المولودية، ان شاء الله تربح 3-0. جابني خويا لاخاطش يسيبورتي مولودية، قلت له كنت راقد هيا تفكرت اليوم الماتش تاع مولودية، قلت له روحوا للسطاد، قال لي هيا نروح. وسطاد شباب عجبني، راهم مليح ان شاء الله نحافظوا عليه، وان شاء الله تربح الانصار تاع مولوديه ان شاء الله. Vive مولوديه. تفاؤل بالفوز والعودة بالنتيجة للتاهل الى دور المجموعات. ان شاء الله تربح 4-0. تحفة الله غير تحفة، هكذا مولوديه زعما حياتنا كاع كانوا يبعثونا بولوغين دار البيضاء 5 juillet، عطاونا ستاد دوكا في دويره ça va مليحة، ساعدنا في الملح. دوكا كل واحد كيفاش تحب abonnement، خصنا غير abonnement زعما abonnement خلاص تما l'affaire.